السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله. معكم أختكم رويدة في قناتكم قناة ورتل القرآن ترتيلا. نكمل معكم سلسلة تعلم التلاوة برواية ورش عن نافع من طريق الأزرق من سورة البقرة من آية 12 إلى آية 15 مع شرح الأحكام التجويدية وجميع أوجه وتحريرات الإمام ورش حرفا حرفا بالإتقان بعون الله وتوفيقه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا نتم كسرة الهمزة، لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو مد طبيعي حركتين. قيل يا ساكنة ما قبلها مكسور فهو مد طبيعي حركتين. قيل لهم زمن حركة فقط، فلا أقول قيل لهم. تمطيط حركة الفتحة يؤدي إلى وجود ألف وهو لحن جلي ظاهر واضح، وهذا خطأ كبير، فأقول فقط قيل لهم. أنتقل من اللام الأولى إلى اللام الثانية فأقول لهم. وتم ضمة الهاء. لدينا ميم الجمع وبعدها همز في الكلمة الثانية، فورش يصل هذه الميم الساكنة المتطرفة بواو مدية مشبعة مد بمقدار 6 حركات وتلحق بالمد المنفصل. آمنوا حرف مد وقبله همز فهو مد بدل، ولورش فيه 3 أوجه: القصر والتوسط والإشباع. آمي وتم كسرة الميم. نو لدينا واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو مد طبيعي حركتين. هذه الألف للتفرقة لا تنطق ولا أراها. كما نتم الفتحات وننتبه لعدم تمطيط الحركات. كماء حرف مد وبعده همز في كلمتين، في المد جائز منفصل يمد بالإشباع لورش 6 حركات. آمن حرف مد ما قبله همز فهو بدل يمد 2 4 6 حركات. آمنن أنتقل من فتحة النون الأولى إلى تجديد النون الثانية. همزة الوصل تسقط في درج الكلام واللام شمسية لا تنطق. آمنن نشد النون بغنة أكمل ما تكون، بعدها حرف مد طبيعي حركتين. الناس وتم ضمة السين. قا مد طبيعي حركتين. أفخم القاف بأعلى درجات التفخيم فهي مفتوحة وبعدها ألف. قالوا واو ساكنة ما قبلها مضموم وبعدها همز في الكلمة الثانية فهو مد جائز منفصل يمد بالإشباع. آنومين طبعا هذه الواو أصلها همز فأصل الكلمة آنومين، ووقعت فاء للكلمة فورش يبدلها بحرف مد مجانس لحركة الحرف الذي قبلها وهو الضمة فتبدل بواو فتصبح آنومين. نتم كسرة الميم وضمة النون. مي نو وليس مي نو، خطأ. كما آمن حرف مد وبعده همز في كلمتين فالمد جائز منفصل يمد بالإشباع. لدينا أيضا بدل هنا لورش فيه 3 أوجه، ونحاول موازنة البدلات الموجودة في الآية الواحدة ونراعي في ذلك الوقف. كما آمن السفهاء. طبعا أنتقل من فتحة النون إلى تجديد السين. اللام شمسية لا تنطق، همزة الوصل المميزة برأس الصاد الصغير لا تنطق. لدينا حرف مد وقفا، هناك همز ساكن. اجتمع على حرف المد سببان للمد، فتعودنا عندما يكون لدينا حرف مد وبعده همز فالمد متصل، لكن هذا الهمز سكن سكونا عارضا بسبب الوقف فأيضا يكون عارض للسكون. اجتمع لدي سببان على حرف مد واحد، يعمل بأقوى السببين، ونحن نعرف أن أقوى المدود لازم فما اتصل فعارض. إذن فما اتصل أي المد المتصل أقوى من المد العارض فيؤخذ بالأقوى ويهمش الأضعف. إذن سنعتبره مدا متصل يمد بمقدار 6 حركات. إذن لو وصلنا سقط العارض وبقي فقط المتصل. وحال الوصل أيضا سيجتمع لدي همزتين، الهمزة الأولى مضمومة والثانية مفتوحة. إذن حكم الهمزتين المختلفتين من كلمتين، ورش يحقق الهمزة الأولى دائما ويكون التغيير في الهمزة الثانية دائما.
ماذا يفعل في الهمزة الثانية؟ إما أن يسهل أو أن يبدل، أو أن يسهل ويبدل، له يكون فيها وجهان. اعتمادا على ماذا؟ اعتمادا على حركة الهمزات. ولنركز على حركة الفتح حتى نسهل على أنفسنا، نركز على حركة الفتح. فتقول القاعدة: فتح الأولى سهلي. يعني إذا كانت الهمزة الأولى من الهمزتين، إذا اجتمع لدي همزتين والأولى مفتوحة، إذا ماذا أفعل بالهمزة الثانية؟ لأن ورش فقط يغير في الهمزة الثانية. ماذا أفعل في الهمزة الثانية؟ أسهل. إذا نسهل الهمزة الثانية إذا كانت الأولى مفتوحة. نكمل القاعدة. إذا فتح الأولى سهلي، فتح الأخرى أبدلي. الأخرى أي الهمزة الثانية. إذا كانت الهمزة الثانية مفتوحة نبدلها. فتح الأخرى أبدلي. أبدلها كيف أبدلها؟ أبدلها بحرف مد مجانس لحركة الهمزة التي قبلها. فتح الأولى سهلي، فتح الأخرى أبدلي، غير ذلك سهلي وابدلي. إذا لم يكن هنالك فتح أبدا لأي من الهمزتين، ماذا يفعل ورش؟ يقوم بتسهيل الهمزة ثم إبدالها. إذن له فيها الوجهان. إذن أعيد القاعدة: فتح الأولى سهلي، فتح الأخرى أبدلي، غير ذلك سهلي وابدلي. إذن حفظ هذه القاعدة يسهل علينا ضبط الهمزتين من كلمتين لورش. إذن ماذا سيفعل ورش هنا في هذه الكلمتين أو في هاتين الهمزتين وصلا؟ طبعا لدينا نحن هنا موضع وقف، قيلي يدلني على جواز الوقف، لكن لو أحببنا قراءتها بالوصل، إذن اجتمع لدي همزتين، الهمزة الثانية فيهما مفتوحة، إذن ورش يبدلها بحرف مد مجانس لحركة الهمزة التي قبلها، والهمزة التي قبلها مضمومة، إذن سنبدلها بواو. كيف يقرأها ورش؟ كما آمن السفهاء ولا. الأولى سأحققها دائما. هذه ستبدل واوا صافية. ولا. لو ابتدأنا بالهمز نبتدئ به محققا: ألا إنهم، حرف مد وبعده الهمز في كلمتين، فالمد منفصل يمد بمقدار 6 حركات بالإشباع لورش. إن، أشد النون غنة أكمل ما تكون، إنهم، وتم ضمة الهاء. لدينا ميم ساكنة وبعدها ها، فالحكم إظهار شفوي لا يحتاج إلى غنة. همس، وتم ضمة الهاء والميم، وانتقل من ضمة الميم إلى تشديد السين. هم السفهاء، حرف مد وبعده همز في كلمة واحدة، فالمد متصل يمد بالإشباع. ولكن لا، وتم كسرة الكاف، لدينا قبله مد طبيعي حركتين. لدينا أيضا نون ساكنة وبعدها لام في كلمتين، فالحكم إدغام كامل لا يحتاج إلى غنة سبب لي التجديد. لا مد طبيعي حركتين. أصبر على العين فهي من حروف لن عمر. لا أعصرها عصرا فلا أقول أنتبه كثيرا لهذا الحرف. يعلمون. نتم ضمة الميم، نقف على النون بالسكون العارض 2 4 6 حركات. نقرأ الآية من البداية وننتبه لمراعاة أوجه البدل لدى ورش. ولو وقفنا على السفهاء سنعتبره مدا متصل ولا تحريرات في هذه الآية. إذن سنأتي فقط بأوجه البدل، نقرأها 3 مرات، مرة على القصر ومرة على التوسط ومرة على الإشباع، ثم نكمل الآية كاملة. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن
نؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا نتم كسرة الهمزة لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح، والألف لا تأتي إلا ساكنة وعارية عن الحركة، ولا يأتي الحرف الذي قبلها إلا مفتوحا، فهو مد طبيعي. بعده حرف متحرك فنعطيه حركتين. لقوا، القاف مضمومة فلا أقول لقوا، وهذا خطأ. لقوا، هذه الألف لا تنطق فوقها الصفر المستدير، فهي ألف التفرقة بين واو الجماعة والواو الفردية، لا تنطق. لقوا، واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو حرف مد، لكن أتى بعده تلاقى لفظا. اللام المشددة والتجديد بدايته سكون، فتلاقى عندي ساكنين، الواو المدية الساكنة واللام المشددة التي بدايتها سكون، والعرب لا تجمع بين ساكنين في كلمتين، وإذا كان الساكن الأول حرف مد يسقط حرف المد بسبب التقاء الساكنين. إذن لا أرى هذه الواو ولا هذه الألف، ألف التفرقة، ولا همزة الوصل. إذن أنتقل من ضمة القاف إلى تجديد اللام، فتصبح الكلمة لقل. لقل ذي، يا ساكنة ما قبلها مكسور فهما الطبيعي حركتين. ولو ابتدأنا نبتدئ بهمزة الوصل مفتوحة، الذين حرف مد وقبله همز مفتوح فهو مد بدل، يمد بثلاثة أوجه لدى ورش. آمنوا، واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو مد طبيعي حركتين، بعده حرف متحرك إذن يقرأ براحته. قاف، أعطي القاف أعلى درجات التفخيم فهو مفتوح وبعده ألف. قالوا، لدينا واو ساكنة ما قبلها مضموم فوقها مد، إذن هذا يدلني على أن ما بعدها همز في الكلمة الثانية فهو مد جائز منفصل، يمد بمقدار 6 حركات مدا مشبعا لدى ورش. حرف مد وقبله همز فهو مد بدل. ونوازن أزمنة المدود. آمنا، نشد النون غنة أكمل ما تكون، لدينا حرف مد بعده حرف متحرك إذن يأخذ راحته بمقدار حركتين. وإذا نتم كسرة الهمزة لدينا حرف مد ما قبله مفتوح فهو مد طبيعي. خلوا، نلاحظ فتحة اللام أعتني بها كثيرا ولا أقول خلو، دائما قبل حرف المد انظر إلى حركة الحرف الذي قبله وعلى أساسه ينطق هذا المد. لدينا الواو الساكنة أصلا ما قبلها مفتوح فهو حرف لين، خلو، لكن هذه الواو حركت بالكسر. لماذا؟ لأن ما بعدها همز، ولورش هنا اختلاف في الحكم. أصل الكلمة خلو إلى، فلدينا همز وقبل هذا الهمز حرف ساكن، واتفقنا بأنه لورش فيه النقل، تحذف الهمزة وتنتقل حركتها إلى الساكن الذي قبلها، وباعتبار حركتها الكسر فانتقل إلى حرف المد الذي قبلها فلم يعد حرف مد، سقط هذا المد فأصبحت الكلمة تقرأ خلويلا، إذن غيرت هذه الهمزة بالنقل. وإذا خلويلا حرف مد طبيعي، ألف ساكنة ما قبلها مفتوح. شيا، أعتني بحرف الشين مع الترقيق وترقيق الياء وبعدها مد طبيعي حركتين. شيا طي، أعطي الطاء أقل درجات التفخيم لأنها مكسورة، بعدها يا ساكنة فهو مد طبيعي حركتين. شياطي، نوازن أزمنة المدود. نهم، وتم كسرة النون وكسرة الهاء وأصبر على الميم، أعطيها زمن البينية فهي من حروف لن عمر. بعدها حرف القاف فالحكم إظهار شفوي لا يحتاج إلى غنة. شياطينهم قا، أعطي القاف أعلى درجات التفخيم لأنها مفتوحة وبعدها ألف. قا لو، أتم ضمة اللام وبعدها واو ساكنة
فهو مد. قالوا لدينا حرف مد وبعده همس في كلمتين، فالمد جائز منفصل يمد بالإشباع لدى ورش. إنا نتم كسرة الهمزة، لدينا نون مشددة نعطيها غنة أكمل ما تكون، بعدها ألف ساكنة فهو مد طبيعي، بعده متحرك معكم. ننتبه لإتمام ضمة الكاف وأيضا ضمة الميم، فهي موصولة بصلة ميم الجمع. معكم فبعدها همز فتمد بالإشباع 6 حركات. انتبه من عدم الاختلاس، فلا أقول معكم وإنما معكم. إنما نشد النون غنة أكمل ما تكون، لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح نعطيها مد طبيعي حركتين، بعدها حرف متحرك أصبر على الحاء وأعطيها الرخاوة والاستفال. نحن أتم ضمة النون، لا أقول نحن مستهزئون، أتم الضمة بدون تمطيط، لا أقول نحن وإنما نحن صوت قصير مقطوع. أتم ضمة الميم، أصبر على السين أعطيها الرخاوة والاستفال. أعتني بالها فهو حرف ضعيف. مستهزي أتم كسرة الزاي، مستهزئون. لدينا واو ساكنة ما قبلها مضموم فهو حرف مد، بعده حرف ساكن سكون عارض بسبب الوقف، فهنا لدينا رأس آية. لكن انتبه أن ما قبل حرف المد هو حرف همز، فإذا اجتمع عندي على حرف المد الواو سببين في المد. السبب الأول هو البدل، والسبب الثاني هو السكون العارض. إذا هناك سبب الهمز وأيضا سبب السكون. إذا سببان لحرف مد واحد، نعمل بالأقوى. من الأقوى؟ العارض أم البدل؟ أقوى المدود لازم فما اتصل فعارض. إذا العارض هو ثالث أقوى مد، اللازم هو الأقوى ثم المتصل ثم العارض، فالعارض هو أقوى من البدل، فالبدل هو أضعف المدود. إذا نعمل بالعارض ويهمل البدل، فنقف بالعارض للسكون 2 4 6 حركات 3 أوجه. نقرأ الآية كاملة مع مراعاة أوجه البدل مع العارض. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. إذا أتينا بقصر البدل مع 3 العارض. الآن نأتي بتوسط البدل مع موازنة البدل الأول والبدل الثاني ومع توسط وإشباع العارض. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. والآن نأتي بإشباع البدل مع إشباع العرض. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى
شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله نغلظ اللام لأننا ابتدينا بهمزة الوصل مفتوحة، فإذا تغلظ لام اسم الجلالة جل في علاه، وانتبه لترقيق الها معها الله مع إتمام الضم. أصبر على السين أعطيها الرخاء والاستفال. أصبر أيضا على الهاء فهو حرف ضعيف يستهزي، وتم كسرة الزاي وضمة الهمزة يستهزئ بهم، وتم كسرة الباء والهاء. وأصبر على الميم فهي من حروف لن عمر، بعدها الواو. إذا هنا الحكم إظهار شفوي من أحكام الميم الساكنة. أظهر ما تكون الميم عند الواو لاتحادهما بالمخرج بهم ومن الأخطاء الشائعة أن يقال بهم كإدغام، وهذا خطأ. بهم ويمد، وتم ضمة الميم وضمة الدال مع التشديد يمدهم، وتم ضمة الهاء. أصبر على الميم وبعدها الفاء، وأظهر ما تكون الميم عند الفاء والواو، وذلك لأنهم يخرجون من نفس المخرج وهو الشفة. ويمدهم في أظهر الميم وأظهر الفاء، بعدها يا ساكنة، وتم كسرة الفاء. وأعطي المد الطبيعي بعدها حقه حركتين، فبعدها حرف متحرك وهو الطاء وهو أقوى الحروف، فأعطيه درجة التفخيم طغ. أصبر على الغين أعطيها الرخاء والاستفال طغيا. ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين طغيانهم، وتم كسرة النون وكسرة الهاء. نصبر على الميم وبعدها حرف الياء فهو إظهار شفوي طغيانهم يا. أصبر على العين فهي من حروف لن عمر يعمهون، وتم ضمة الهاء. نقف على النون بالبينية ونعطي حرف المد الذي قبلها الذي شكل لدي مد عرض السكون 2 4 6 حركات حقه. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك، وتم ضمة الهمزة. هذه الواو أجد فوقها الصفر المستدير فهي لا تنطق، فلا أقول أولئك وهذا خطأ. أنتقل من ضمة الهمزة إلى فتحة اللام أولا، حرف مد وبعده همز في كلمة واحدة، فالمد متصل يمد بالإشباع 6 حركات أولئك، وتم كسرة الهمزة. وانتبه لفتحة الكاف بدون تمطيط، دائما انتبه لآخر حرف في الكلمة مع حركته، فلا أقول أولئك وإنما أولئك الذين. أشد اللام وتم كسرة الذال، بعدها يا ساكنة فهو مد طبيعي حركتين الذين اشتروا. أنتقل من فتحة النون إلى إسكان الشين. همزة الوصل تسقط في درج الكلام، ولو ابتدأت بها أبتدأ بها مفتوحة لأن ثالث حرف في الفعل مفتوح وهو التاء، فأقول اشتروا. أصبر على الشين أعطيها صفة التفشي اشترى، أفخم الراء لأنها مفتوحة اشتروا. ولاحظ أن الواو هنا مضمومة فهي تخرج من الشفتين اشتروا الضاء. أنتقل من ضمة الواو إلى تشديد الضاد مع التفخيم اشتروا الضاء. همزة الوصل تسقط في درج الكلام. اللام شمسية لا تنطق، هذه الألف للتفرقة، فأنتقل من ضمة الواو إلى تشديد الضاد المفخمة الضلال. ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين الضلالة. انتبه لتخليص اللامات من تفخيم الضاد الضلالة وتم كسرة الباء وانتقل منها إلى إسكان اللام البينية القمرية بالهو، وتم ضمة الهاء بالهدى. هذا الاسم فيه اختلاف لورش، فهو من ذوات الياء، ولورش فيه التقليل بخلف عنه. ماذا يعني بخلف عنه؟ يعني له الفتح أن يقرأ بالهدى، وله فيه التقليل بالهدى، إذن له فيه وجهان، بشرط أن تكون هذه الألف أصلية منقلبة عن ياء.
أن تكون الألف المتطرفة بهذا الاسم أصلية. كيف أعرف أن هذه الألف أصلية في الأسماء؟ ولاحظ أن هذه الكلمة هدى هي اسم. كيف أعرف أن هذه الألف هي أصلية أم لا؟ في الأسماء نقوم بتثنية الاسم، يعني آخذ المثنى من الهدى. المثنى من هدى هديان، فإذا انقلبت هذه الألف إلى ياء بالمثنى إذن أصلها ذات ياء، وإذا انقلبت إلى واو كمثلا عصا عصوان، زكى زكوان، فإذا أصلها يكون ألفا ممدودة. هدى بالتثنية تصبح هديان، فأصل هذه الألف ياء، إذن هي تكتب من ذوات الياء، ولورش له الخلف فيها. إذن كيف نقرأ هذه الكلمة؟ نقرأها مرة بالفتح ومرة بالتقليل، وقد ذكرنا معنى التقليل في الدرس الماضي. من يتابعنا درسا سيستفيد كثيرا، فستشرح الأحكام دون أن تنتبهوا، وستتعودون عليها وتتلذذونها وتقرؤونها قراءة صحيحة بإذن الله تعالى. فما، انتبه لحرف الفاء، لدينا ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين. رابحة، أفخم الراء لأنها مفتوحة، رابي، وتم كسرة الباء، رابحتي. تلاقى عندي تاء ساكنة وأخرى متحركة في الكلمة الثانية، فالحكم إدغام مثلين، رابحت تدخل التاء الأولى في الثانية فتصيران واحدة مشددة، رابحت تجاه. أقرأ تاء واحدة مشددة، تجاه. ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين، تجارة، وفخم الراء لأنها مفتوحة، تجارتهم، وتم ضمة التاء والها، وأصبر على الميم لأنها من حروف البينية، وبعدها واو فالحكم إظهار شفوي، تجارتهم. وما، ألف ساكنة ما قبلها مفتوح فهو من الطبيعي حركتين، كا، أيضا من الطبيعي أوازن أزمنة المدود، نو، واو ساكنة ما قبلها مضموم وما الطبيعي ثالث، وتم ضمة الميم، أصبر على الهاء فهو حرف ضعيف، مهتدين. لدينا يا ساكنة ما قبلها مكسور، وقفنا على الحرف الذي بعدها بالسكون العارض فتحول المد عارضا للسكون لورش له فيه 3 أوجه. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى، أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، لا تنسونا من دعواتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.